سليم ورطوط خلاق صواب هنباص المعيشة هادية ونقول خلاص ونغطى نعاود نديرها بالفوا تعمر الراس هو سبب اللي دار عليا الأرواح ونقول خلاص ونغطى نعاود نديرها بالفوا تعمر الراس هو سبب اللي دار عليا الأرواح خليني نروح قلبي مجروح خليني نروح في بابور اللون خليني نروح قلبي مجروح خليني نروح في بابور اللون الحكاية تكبر ما بقيت لهاش حساب فراقك حتى مزاد الدني ما نقدرش نولي ياك تعرفي الجواب ما دام خرجتي عن براني خلطوا الجناس راي بينهم ما حبوها هكذا ابني الاحباس المرات تخدم والشاكي بلمنا خلطوا الجناس راي بينهم ما حبوها هكذا ابني الاحباس المرات تخدم والشاكي بلمنا خليني نروح